اليوم عندنا واحد ال circuit اللي زوين بزاف. غنمشيو لواحد البلاصة اللي معروفة هنايا في باري، سميتها Galeries de Lafayette. كيمكن لك الناس اللي كيبغيو يتسوقوا ولا كيبغيو الناس يجيو يطلعوا la terrasse ديالها يشوفوا مدينة باريس كامله. بطبيعة الحال الا بغيتي تطلع راه gratuit، احسن ما انك تمشي لقاسم الناصر وتخلص الفلوس وكذا. هنايا كنظن حسن بزاف. اليوم ان شاء الله غادي نمشيو في هذا ال circuit هذا، خليكم معنا. ودائما ما نساوش الدعاء ديال الخروج من المنزل، بسم الله توكلنا على الله ولا حول ولا قوة الا بالله. الحمد لله احنا وصلنا للبلاصه فين بغينا. كما كتشوفوا هذا الشارع هذا كامل سميتو لافايت، وهاد البلاصة هادي فيها هاد المول هذا، سميتو Galeries de Lafayette. وقبل ما غادي ندخلو نكتشفوا هاد المول هذا، اول حاجة غادي نديرو رحله البحث عن الصديق ديالنا رضوان. غادي نقلبوا عليه هنايا وندخلوا مجموعين. واحد الدقيقة بعدا كنا كندير النظر ديالي، نعتذر على بشاعه المنظر، يلاه فايقين عينينا مازالين فيهم النعاس. نسيتهم في الدار، كاينين النظرات. دابا هكا مزيان، احسن نكاشيو النعاس ديالنا. كاين كدا لا رضوان، صونيو عليه. كيف قلت لكم الخوت la terrasse ما كتبان لياش من هنايا، انا نزومي لكم شي شوية تبان لكم من الفوق، ما عرفتش راه هي فين هي. المهم خليكم معنا، غادي نطلعوا لها ان شاء الله باش ناخذوا شي تصاورات ونوريوكم المنظر كي داير من تما. واحد ال plan ودرنا انا والسي رضوان باش نتلاقى انا وياه هنايا. ساعة انايا جيت من باب وهو من باب، دابا خصني نمشي نضرب الدورة من الهيه راه باش نتلاقى انا وياه. انا جيت. صباح الخير. اوا كيراك هاني؟ امورك بخير؟ على خير. كيصبحني اليوم الحمد بخير؟ لله، صافي صحيتي صافي. شوية بعدا؟ انا ندير الكاش. Τώρα να δούμε αν έχει άλλη. كيجيك؟ الروائح الجميلة. نايس، الريحة ناضيه. وقف شوية. الصوت. ها انتم الاخوان، المنظر هنايا كي كيجي واعر بزاف. بالنسبة للناس اللي كيبغيو يتصوروا يضربوا تصويرات زوينين، غادي يطلعوا ال premier étage هو هذا، كاين ال deuxième étage، غنضربوا الدورة من لهيه. كاين واحد البلاصة هنايا واعرة فين تصوروا، هي هذه. وعاد ديك الساعة دابا غادي نتوجهوا la terrasse الفوق ان شاء الله. المنظر من هنا كيجي خيالي، كاع الماركات العالمية موجودين هنايا. من بعد غادي نطلعوا la terrasse، نطلعوا دابا على رجلينا. لا، في ديك كنظن ال premier و deuxième étage كطلعوا في ديك السلالم الكهربائية. هنا غادي تكمل على رجيلاتك. طلعوا direct. لا راه هما ياجي هذا خويا راه ما كاين. يلاه نطلعوا من الليل. ويلي هاي انا. Vous serez aussi retrouver l'univers de la maison et du Louvre en traversant le boulevard Haussmann. Là aussi, hein, il y a des offres exceptionnelles que l'on retrouve avec toujours autant de plaisir. Mais pour l'instant, nous sommes au troisième étage de la coupole pour pouvoir y retrouver, entre autres, des sélections à moins 30 chez Zappa, chez Carole, chez Pache, du moins 30% là aussi, mais aussi chez Zadig et Voltaire aussi, où on n'oublie pas le Restore à découvrir pour une sélection du prêt-à-porter de luxe. هنا بلاصة الدراري الصغار. مازال. Et on va retrouver dans l'univers de l'histoire au troisième étage de Coupole. أمامنا منظر لا يليق أنا نصوره. أوه، وباقي مازال نزيدو نطلعو. هما هنايا الناس كيبانو فين جالسين. حنا نمشيو نسلمو. وهذا هو المنظر اللي قلت لكم، ما شاء الله. سير دوان كيستمتع مع راساتو. سير دوان بصحتك. بصحتك. ديال الدراري ده. انا نزيد على منظر ما شاء الله. لا، يستاهل الصراحة، الله يستاهل. انا سيدي ولينا خصنا نلبسو الجاكيطه ديالنا حيت كاين شوية د البرد. مشى صافي، مشيتي تما رضوان. عيا عيا. Terrasse كبيرة زعما ماشي شي حاجة صغيرة، كبيرة بزاف. لكم تجيو هنايا تاخذوا السيارات تخليوهم الذكرى. شوف شحال قداش تبارك الله هاد la terrasse. هنا بلاصة بالنسبة للناس اللي كيبغيو ينزلوا يمشيو بحالهم.